السلام عليكم. بس دكتور راح في الفيديو. ها راح مراح بطاطا محمد. السلام عليكم. موح كلمة، واش راك؟ نحبكم كاع. بارك الله فيك. بن لادن لاباس؟ شحال طوماطيش؟ Ça va؟ عيط خليل. خليل مسالوا عليك ناس الغربة لا. بن لادن. وينو؟ انا هنا حشيشه اخو. يشرب مع الفلوس اخو. ابتسم ابتسم ابتسم. السلام عليكم. والعبس هذه رضحك. هاي لك الهضرة. بخير بلال. لاباس. عمي كادي صباح الخير. لاباس. الحمد لله. سلامو صباح الخير. صح الشيخ. لاباس صح لاباس. الحمد لله. سيدي احمد راك مليح؟ ولله الحمد. السلام عليكم عمي الهادي. لا بنت اخويا المالبري. الهضرة اخويا ضرب المالبري اخويا. شباب تلقي شباب. هذا مارتيني. وانا حبه اخويا. مارتيني جديد. الحية. يضرب. اي جلول لاباس. السلام عليكم حميد، ça va؟ لاباس. بدرو واش راك؟ لاباس صح لاباس؟ الحمد لله. هذا العشية تشوفها بالله. السلام عليكم فريد. فريد نظرة نظرة هنا. فريد فريد فريد. السلام عليكم لاباس؟ راكم ملاح؟ الحمد لله. عمي للحومة. يمين والحاج. صح اخويا لاباس؟ لاباس الله نعم. كيف الحال؟ انت ça va؟ Bien. لا القرام. ايش بك عبد الله؟ فيديو. ما شاء الله. سي حميد واش تاكل؟ السلام عليكم واش راك؟ Ça va فريد لاباس؟ صح لاباس. الاستحواذ كيفاه؟ غير هما. غير هما. حبة populaire هذه. واش تقولوا مليح؟ خويا لاباس؟ لاباس الحمد لله راك مليح؟ Ça va Bien الحمد لله. ولله. Live ولا؟ Live ماشي live. السلام عليكم حليم واش راك؟ لاباس؟ مليح. اغزر فينا اغزر فينا. راك ما تكتب. بعد نقدت والله نقدت. باش نخدموا الخير. باش نقول لك كاع بلاتهم. هاي سولم السلام عليكم. مروان يستاهل خويا. هاولي ها صوته غاني. غانو غانو. غانو. يحبك مروان. لاباس. يا رشيد واش راك؟ لاباس. السلام عليكم. لاباس. فيكم مخلوعين jamais. راني live. ماكش live ماكش live. شيتو عقرا تلف لي كاع اللعب. في الصمة. يا هلا. لما راه تولي باطيمات خلاص. السلام عليكم. سلامة. لاباس؟ لاباس، الله يهنيك، الحمد لله خونا. راح تروح في المونتاج تاع الحومه. امين. ما خدامين. Bien sûr. حنا ماشي اللي داروا لنا والدينا، حنا والدينا علمونا كيف نجيبوا، كيف ندخلوا، ماشي تهاميت. هاي voilà، اللي عنده اللي ما عندوش نخدم له. اه. ها الدنيا ماشي دراهم ها. صحيح. هذه هي. دي السلام عليكم وخلاص وتيري. السلام عليكم. Bonjour. Bonsoir ولا bonjour. يا راح.